اقول له ينشدني الخبيث يقول لي انت منين، وانا اعرف ايش يعني وافتهم قصده. انا الباقه وحلاله وحرقه والبستان، انا البارود عطري مو عطر ورده، انا مسلم مسيحي صابئي كردي، انا الفاتح جفوف مصافح الوحدة، انا ابن الرميثه وانا بنت كريت، ابن البصرة الرمادي الما خلف وعده، انا ابن الصويره وانا ابن ذي قار، ابن كركوك انا الشوهه وخده، ابن ميسان انا وانا ابن اربيل، ابن بغداد انا الكل جرح شده، ابن ارجل وطن موجود وسط الكون، ابن كل العرب من لادت بسده، ابن اللي فزع الزيتها ويا عبيد، ابن اللي اخوته تحالفوا ضده، انا ابن الفزع الزيتها ويا عبيد، ابن اللي اخوته تحالفوا ضده، انا ابن الحفظ القاهرة بتشرين، حفظنا اعراضهم ما واحد تتعدى، ابن اللي فزع السوريا ولبنان والاردن دوم جاهل بالمهد بعده، ابن اكرم وطن ما طفت ناره بيوم، ابن اللي شبع جيرانه من سنته، واذا حاتم ذبح حتى الفرس للضيف، ابونا شقد شريم يذبح بولده، انا ابن العراق القاعة كلها جروح، لكن دم بكم السحقه والورده، ولد احنا نتعارك نرضى، احنا اخوان، مو حتى الجزر يزعل على المده، ولد قحطان احنا ولا ولد عدنان، نصير سيوف كلفه بساعة الشدة، والله ومن نرد نتعاون على الكون، نكون جيش كل امريكا ما ترده، ترى داعش نهر بس يجري به الموت، وعراق ايش قد عظيم تحول السده، عراق لاجل اخوته تحول السده.